الحمد لله. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وأنقذتنا وفرجت عنا، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبدت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا، في قديم أو حديث، أو في سر أو علانية، أو خاصة أو عامة، أو حي أو ميت، أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد بعد الرضا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له نور السماوات، اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض أن تجعلنا في حرزك وحفظك، أن تجعلنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحت كنفك يا حي يا قيوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا انسف يا ربنا هذا الورم انسف يا ربنا ورما انتشر في البدن انسف يا ربنا ورما انتشر في البدن انسف يا ربنا ورما سرى في الجسد انسف يا ربنا ورما شرى في البدن انسف يا ربنا ورما سرى في الجسد انسف يا ربنا ورما سرى في الجسد انسف يا ربنا ورما سرى في الجسد انسف يا ربنا كأن لم يكن انسف يا ربنا واجعله كأن لم يكن انسف يا ربنا واجعله كأن لم يكن انسف يا ربنا فأنت الحق انسف يا ربنا فأنت الحق انسف يا ربنا فأنت الحق انسف يا ربنا فقولك الحق انسف يا ربنا فقولك الحق انسف يا ربنا فقولك الحق ينسف يا ربي ينسف يا ربي ينسف يا ربي نسفا ينسف يا ربي نسفا ينسف يا ربي نسفا انسف يا ربنا هذا الورم وهذا السرطان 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 انسف يا ربنا هذا الورم بعقد العيون والحسد والسحر العظيم انسف يا ربنا هذا الورم بأثر العيون والحسد والأسحار انسف يا ربنا هذا الورم بسبب عين وحسد وسحر انسف يا ربنا هذا الورم بسبب عين وحسد وسحر انسف يا ربنا هذا الورم بسبب عين وحسد وسحر انسف يا ربنا هذا الورم الذي سرى وانتشر انسف يا ربنا هذا الورم الذي سرى وانتشر الذي سرى في الجسد وأمرض الجسد وحير وأمرض انسف يا ربنا هذا الورم انسف يا ربنا هذا الورم انسف يا ربنا هذا الورم واجعله كأن لم يكن واجعله كأن لم يكن واجعله كأن لم يكن انسف يا ربنا هذا الورم العظيم انسف يا ربنا هذا الورم الخبيث انسف يا ربنا هذا الورم العظيم انسف يا ربنا هذا الورم الخبيث انسف يا ربنا هذا الورم العظيم انسف يا ربنا هذا الورم الخبيث انسف يا ربنا من جذوره انسف يا ربنا
ربنا من جذوره، انسفه يا ربنا واستأصله من مكانه، انسفه يا ربنا واستأصله من مكانه يا ربنا، وأبطل العيون التي سببت ورما، وفك يا ربنا العقد التي سببت ورما، وأبطل يا ربنا الأسحار التي سببت ورما، أبطل يا ربنا العيون التي سببت ورما، أبطل يا ربنا العيون التي سببت ورما، أبطل يا ربنا العيون التي هيجت وأمرضت وسببت سرطانا، أبطل يا ربنا العيون التي جعلت الأورام والسرطان، أبطل يا ربنا الحسد الذي جعل الأورام والسرطان، أبطل يا ربنا الحسد الذي جعل الأمراض والأسقام، أبطل يا ربنا الحسد الذي جعل السرطان واللمم، أبطل يا ربنا الحسد الذي جعل الأورام والسرطان، أبطل يا ربنا الحسد الذي وتورم في الأبدان، أبطل يا ربنا الحسد الذي جعل الأورام والسرطان، أبطل يا ربنا السحر العظيم الذي تسبب بورم خبيث، أبطل يا ربنا السحر العظيم الذي تسبب بورم خبيث، أبطل يا ربنا السحر العظيم الذي تسبب بورم خبيث، أبطل يا ربنا سحر السرطان، أبطل يا ربنا سحرا للسرطان، أبطل يا ربنا سحرا للسرطان، أبطل يا ربنا سحرا سبب ورما عظيما خبيثا قديما، أبطل يا ربنا سحرا سبب ورما خبيثا، أبطل يا ربنا سحرا قديما سبب ورما عظيما، أبطل يا ربنا سحرا قديما، أبطل يا ربنا سحرا قديما سبب ورما خبيثا، أبطل يا ربنا هذا السحر الخبيث الذي سبب ورما قديما، أبطل يا ربنا سحرا سبب ورما وسبب سرطانا، أبطل يا ربنا هذا السحر العظيم الذي جرى في الدماء وجرى في الأعصاب، أبطل يا ربنا هذا السحر العظيم، أبطل يا ربنا هذا السحر القديم الذي جرى في الدماء، عكر الدم ولوث الدم وكبد الدم، أبطل يا ربنا هذا السحر العظيم الذي تعقد في الدماء وتعقد في الأوردة وتعقد في الغدد، أبطل يا ربنا هذا السحر العظيم الذي تعقد في الدماء وتعقد في الصدور وتعقد على الثدي وتعقد في الصدور، أبطل يا ربنا هذا السحر العظيم تعقد في الصدور والثدي، أبطل يا ربنا هذا السحر العظيم، أبطل يا ربنا هذا السحر العظيم، أبطل يا ربنا سحرها، أبطل يا ربنا سحرا للورم وسحرا للسرطان، أبطل يا ربنا سحرا للورم وسحرا للسرطان، ينسف يا ربي نسفا، ينسف يا ربي نسفا، ينسف يا ربي نسفا، ينسف يا ربي نسفا، ينسف يا ربي، ينسف يا ربي، ينسف يا ربي، ينسف يا ربي نسفا، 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 ودمرنا ما كان يصنع فرعون، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون، ودمرنا ما كان يصنع، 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 ودمرنا ما كان يصنع فرعون، ودمرنا ما كان يصنع فرعون، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون، دمر يا ربنا هذا الورم، انسف يا ربنا هذا الورم،
استأصل يا ربنا هذا الورم فدمرناهم تدميرا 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 تدميرا فدمرناهم تدميرا فدمرناهم تدميرا فدمرناهم تدميرا يا ربنا يا صاحبنا عند كل شدة يا صاحبنا عند كل شدة يا صاحبنا عند كل شدة ويا ناجينا عند كل كربة ويا ناجينا عند كل كربة ويا ناجينا عند كل كربة ويا ولينا عند كل نعمة ويا ولينا عند كل نعمة ويا ولينا عند كل نعمة ويا مؤنسنا عند كل وحشة ويا مؤنسنا عند كل وحشة ويا مؤنسنا عند كل وحشة ويا رازقنا عند كل حاجة ويا رازقنا عند كل حاجة ويا رازقنا عند كل حاجة ويا شافينا من كل مرض ومرض وسقم وبلاء ويا شافينا ومعافينا من كل مرض قديم ويا شافينا من كل مرض قديم ويا شافينا من كل مرض قديم ويا شافينا من كل ورم وسرطان ويا شافينا من كل مرض وسرطان ويا شافينا من كل ورم خبيث وسرطان ويا شافينا من كل مرض خبيث وسرطان ويا شافينا من الأمراض كلها ويا شافينا من الأمراض كلها ويا شافينا من كل الأمراض كلها ويا شافينا من كل الأمراض كلها ويا شافينا من كل الأمراض والأسقام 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 يا حي يا قيوم انسف هذا الورم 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 يا ربنا وإلهنا خشعت لك قلوبنا وأجسادنا وصرخ إليك صوتنا وصرخ إليك صوتنا وأنت الكريم الرؤوف الرحيم وأنت الكريم الرؤوف الرحيم الذي لا يضجره النداء ولا يبرمه إلحاح الملحين بالدعاء ولا يخيب رجاء المرتجين ولا يخيب رجاء المرتجين يا ربنا هذا دعاؤنا فأنت الغني ونحن الفقراء وأنت الشافي ونحن المرضى وأنت القوي ونحن الضعفاء يا إلهنا
يا إلهنا انسف الأمراض كلها في الأجساد وما على الروح. إلهنا انسف كل مرض على الجسد وكل مرض على الروح وكل سقم قديم وكل ورم خبيث وكل سرطان أقعد وكل سرطان أقعد وكل سرطان أقعد يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون. وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. والذي يميتني ثم يحيين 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 ثم يحيين ثم يحيين ثم يحيين ثم يحيين. أحييناها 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 أحييناها. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. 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 يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. وهو بكل خلق عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ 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 بلى سبحانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. ويشفي صدور قوم مؤمنين. ويشفي صدور قوم مؤمنين. ويشفي صدور قوم مؤمنين. وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة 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 للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله خاشعا متصدعا من خشية الله خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. وصل اللهم وسلم
وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين.